لا بد لكل إنسان أن يجاهدهم بما يستطيع، إما بيده، فمن لم يستطع فبلسانه، فمن لم يستطع فبقلبه، وليس وراء ذلك من الإيمان. كل إنسان عليه أن يجاهد هؤلاء، جهاد هؤلاء الظلمة الذين ينفردون بشعوبهم ويريدون أن يأخذوا الناس أخذا أليما شديدا. ربنا سيأخذهم، وعلى الشعوب كلها أن تقاتلهم بكل ما تقدر عليه. هذا واجب الأمة. وما حكم العلماء الذين يطبلون ويزمرون ويؤيدون مثل هذا الحاكم الظالم؟ هؤلاء ليسوا علماء، هذا علماء السوء، علماء الفتنة، علماء الضلال والعياذ بالله. كثير من علماء سوريا صامتون يضمرون الشر لهؤلاء الحكام ويضمرون الغيظ لهم، ولكنهم لا يتكلمون. أنا أدعوهم أن يتكلموا، لابد الآن يتكلموا. إلى متى يظلون ساكتين؟ أليس هناك من موقع حياد في المسألة السورية؟ نعم. هل هناك حياد في المسألة السورية؟ فيش حياد، سواء عند العلماء أو الشعب. حياد لا، هناك صراع بين الحق والباطل، بين العدل والظلم، بين الشعب والطغاة. لابد أن الإنسان يحدد موقفه. بلدنا الشقيق ولإخواتنا الأحبة في سوريا، وهذه إحدى مراحل هذه الجولة التي أردنا أن نقوم بها من أجل هذه القضية الخطيرة التي يعيشها إخواننا في غزة. وسنلقى إن شاء الله الرئيس بشار الأسد ونتحدث معه فيما يجب على قادة الأمة أن يقوموا به في هذه الفترة العصيبة. وأليس هذا هو القرضاوي في بيروت عام 2006؟ خاض لبنان حربا كان بحمد الله هو المنتصر فيها، المنتصر على ما يسمى القوة التي لا تقهر والشوكة التي لا تكسر. ولكن هذه الشوكة كسرت وهذه القوة قهرت أمام أبناء لبنان. أنا أقول أمام أبناء لبنان، وأنا أقصد حزب الله وأقصد من أيد حزب الله. السؤال الذي يطرح نفسه هو: كيف يرتضي القرضاوي لنفسه في عام 2011 التلاعب بدماء المسلمين الذي يفترض أنه يمثلهم جميعا؟ ولماذا ينقلب شخص بموقعه رئيس الاتحاد العالمي لعلماء المسلمين على سوريا؟ ولماذا سوريا تحديدا والآن؟ أود أن أحيي دمشق وأحيي سوريا وأحيي أهل سوريا جميعا، رئيسا وحكومة وشعبا، وأسأل الله أن يثبت سوريا، يثبت أقدامها على الحق. فقد وقفت مواقف طيبة في المجلس الأمن وفي كذا، في حرب العراق وفي أشياء كثيرة، ووقفت أمام التأله الأمريكي الذي يريد أن يفرض إرادته على الأمة ويغير هوية الأمة ويغير منظومة القيم فيها ويصلحها على هواه كما يريد. سوريا هي التي وقفت واستطاعت أن تقول لا، ولذلك قننوا لها القوانين من أجل عقوبتها وتأديبها. وإن شاء الله ستظل سوريا مرفوعة الرأس قوية الأساس.